Sarah Lajimi, j'ai 26 ans. À la base, je suis enseignante, نقري في ISEAT باب سعدون. En même temps, je suis une artiste autodidacte. التابلوات اللي تشوف فيهم ورايا هما les tableaux de genre اللي ديما نعملو، اللي هما تابلوات في البرطمان نتاعي، اللي هما بالزهر، mais bon، ديما برطمانات صغار، اما نحب فيهم هكا ال feeling of warmth، surtout هذايا ظاهر ب les couleurs ال warm هكا اللي نستعملهم، donc ديما باش تلقى ال yellow وال orange colors ديما لازمهم يبداو موجودين. تابلواتي نحب نخرج بهم حاجة qui est authentique، حاجة ما تعملش قبل، اللي هي حاجة صعيبة في وقت اللي كل شيء فيه قال، كل شيء فيه باش يتصور déjà تصور. donc الحاجة الوحيدة اللي نجم نعمل بها حاجة qui est la mienne هي اني نعمل تابلوات نتاع حاجات انا بركة نشوفهم، donc ناخذ تصويره ومن بعد نرجع لها نستعملها ك référence. voilà، en deux mots، هذا هو اللي نعمل فيه. مرحبا بك.